السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير في احسن احوالكم. الجليلبه ها هي واجده، الحمد لله كي طلعت غزاله، طلعت كيف ما بغيتها. غنشاركها معكم دابا. المهم واخا اللون ما كيبانش مزيان ولكن ما علينا، المهم الخدمة. شوفوا هنايا كيبان اللون، هذا هو اللون، واحد ال cachemire foncé. المهم واحد اللون في شكل غزال ما شاء الله. هذه مليفه le lin كتجي طايحة في اللبسه ديالها، وهي الخدمة نشاركها معكم. فهي هو الطرز وهو داك العقيق اللي كنت قلت لكم راه درتو ليها في البرونز. هذا برونز البنات كيعطي اللوينات. هنا راه كيبان بحال شي gris ولكن مهم راه برونز وكيعطي اللوينات، شفتوا؟ وها هي من القدام كيفاش كتجي. المهم واخا كيمشي ليا اللون غنحاول، ها هي دابا ها هي اللون دابا هو هذا. المهم راه خدمنا هنايا واحد السنيسله بحال ما هكا بلاصة العقاد، كنبدلو على العقاد. ها هي الضفيره هذا مدوبله، الضفيره مبرومه. شوفوا البنات كيفاش غادي الطريسنات رقيقين وخلاص. هذا هو الطرز ديالنا. راه شوفوا غنحط صبعي يبان لكم راه غير كنقرب كيبان داكشي كبير، اما راه الطريزه راه صغيرة. شوفوا راه الطريزه صغيرة، ها نتوما على حقو وطريقو. كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم وتخليو لي les commentaires تقولوا لي كيفاش جاتكم، وبالصحه والراحة لمولاتها، تلبسها بالصحة والهنا يا ربي، ان شاء الله تعجبها. ما تنساونيش البنات من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، الله يخطيكم عليا. شكرا لكم بزاف على تشجيعاتكم، فبكم بهذه القناة كتزيد القدام، وشجعوني بقى هكا نشارك معكم les modèles. هاد الجلابه البنات راه مخزانيه، ها نتوما يبان لكم من هنا، شفتوا راها مخزانيه، هي كتجي مجموعة، واخا ماشي ديك المخزانيه اللي واسعة، كتجي راه كتجي في اللبسه ديالها مجموعة. فنتلاقاو في فيديو جديد كما قلت لكم، بلا ما نطول عليكم، ومع السلامة.